بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة والأحباب، الحمد لله، نحن في دار العلوم المحمدية الغوثية، ومعنا ضيف كريم من مصر، وهو أصلا من نيجيريا، وهو فضيلة الشيخ محمد الخامس سليمان الأزهري حفظه الله تعالى. هو زارنا في باكستان على دعوة كريمة من فضيلة الشيخ السيد لخت حسنين شاه، رئيس منظمة مسلم هاندز الأيادي المسلمة بريطانيا وباكستان، وأيضا تحت رعاية كريمة لفضيلة الشيخ محمد أمين الحسنات شاه حفظه الله تعالى، شيخ الطريقة الجشتية ورئيس دار العلوم المحمدية الغوثية. ونحن سعداء جدا بأن الشيخ هو مكث في دار العلوم المحمدية الغوثية شهرا كاملا، وألقى محاضرات قيمة عن علوم الحديث وأربعين النووية والأوائل السنبلية والشمائل المحمدية، وأيضا محاضرة عن مقدمة صحيح مسلم، ومحاضرات أخرى ومداخلات علمية ولقاءات وندوات. ثم سافر في مدن باكستان وذهب إلى إسلام آباد، ومرورا من وزيراباد إلى لاهور، ثم زار كراتشي وزار مدارس عديدة، والتقى مع علماء كبار وشيوخ في باكستان. فالحمد لله كانت هذه الزيارة موفقة. فنحن اليوم أردنا أن نسجل معه هذا الحوار ليفيد الطلاب والعلماء الذين يحبون اللغة العربية ويحبون الدين الإسلامي. واليوم أنا أرحب بفضيلة الشيخ. أهلا وسهلا بكم. بارك الله سيدي. كيف حالكم مولانا؟ الله نحن بخير الحمد لله. الحمد لله. في هذا اللقاء أولا أنا أريد أن تتشرف سيادتك وتكرمنا بما هو رأيك عن هذه الدورة وعن هذه الزيارة في باكستان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. حقيقة هذه الزيارات زيارة تكتب بماء الذهب ما شاء الله. لا تزال هذه الزيارة مستمرة وموجودة والحمد لله، ونحن في باكستان. وكانت هذه الزيارة والحمد لله يعني زيارة موفقة كما تفضلت، وزيارة من أهم الزيارات كان في حياتي. ما شاء الله. لأن باكستان كان لها موقع في قلبي. ما شاء الله. ولست فقط أنا، إنما أقول لك أكثر طلاب إفريقيا يحبون باكستان كثيرا. ما شاء الله. ولهم احترام خاص لعلماء باكستان، وباكستان وعلماؤها لهم مكانة خاصة عند كل طالب بالعلم، وخاصة لطلاب الحديث. تاريخ باكستان في هذا الباب مشهور ومعروف وقديم. فهذه الزيارة مفهمة ومليئة بالخيرات والبركات. ما شاء الله. وأشكر مولانا الشريف سيد لخت حسنين الذي هو السبب في هذا، وكان سببا في لقائي لكثير من الصالحين والأولياء، وزرنا أماكن عديدة وممكن ننسى بعضها. ما شاء الله. كان كل السفريات كان معكم. أنا يعني كنت سعيدا في نعم في هذا السفر معكم. الحمد لله. استفدنا كثيرا وتعلمنا أشياء. استفدنا منكم كثير، وخاصة وجودي في دار العلوم، وهذا الذي جعلني في غاية السعادة. وأنا أسكن بجانب دريه مولانا الشيخ محمد كرم شاه حفظه رضي الله تعالى عنه، وقدس الله سره في إليين. آمين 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 يا رب العالمين. ودائما أمر لا أخرج إلا إذا مررت به، ولا أدخل إلا إذا مررت به، وهذا في غاية السعادة. ثم نحن بجوار مسجد أمير السالكين، ونحن يعني دائما في داخل دار العلوم تجد هذا المكان الذي تخرج فيه آلاف من كبار العلماء ما شاء الله، وأفادوا العالم بأكملها وبأسرها. والتقيت بشيخنا الكريم مولانا محمد أمين الحسنات، جزاه الله عنا كل خير ومتاه الله بالصحة والعافية. هذا كان لقاء جميلا ما شاء الله، حيث أننا ذهبنا إليه ورأينا من تواضعه الجم،
وكان كل من نظر إليه ونظر إلى والده مباشرة. سبحان الله. يعني هو طبق الأصل من والده، سبحان الله. من الصورة ومن الكلام ومن السمت، كل شيء، إنما لم يترك شيئا من صفات والده الكريم مولانا محمد كرم شاه رضي الله تعالى عنه، وجعل قبره روضة من رياض الجنة. والحمد لله عشت مع علماء في داخل دار العلوم في أي مكان تجد الطلاب من أي مكان كانوا موجودين، من أي مدينة من مدن باكستان، وهم هدفهم واحد، هو طلب العلم. ما شاء الله. والحمد لله علماؤهم كانوا معهم. ومولانا شيخ محمد كرم شاه رضي الله تعالى عنه وسع المكانة ورتب للطلاب مكانا خاصا بهم وللعلماء مكانا خاصا بهم وحتى لأسرتهم. وكان المكان عبارة عن مدينة علمية يعيش فيها كثير من الناس صغارا وكبارا، وفيها كل شيء هيأه رضي الله تعالى عنه لطلاب العلم وللعلماء من مكتبة ومن مطعم ومن كل شيء. يعني أنت لست بحاجة من الخروج إلى مكان آخر، وكل شيء موجود في داخل دار العلوم. كما نحن الآن حتى هذا الاستوديو نحن موجودين في داخل دار العلوم والحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. فهي جامع وجامعة ومكان تربية والحمد لله. ما شاء الله. بارك الله فيكم سيدي. هذا عن يعني كلام مختصر عن زيارته الحالية. والآن أنا يعني أذهب إلى ماضيه وإلى صباه، ونحن نفتح بعض الأوراق عن ذكريات الشيخ ونسأل منه يعني عن مولده وعن مسكنه ومن أين تعلم في البداية العلوم الدينية. دائما هذا هو يقال التاريخ. نعم. وذكريات. فحقيقة دائما الإنسان إذا لم يقدم شيئا في حياته يستحي من أن يذكر ماضيه، إلا إذا كان هذا الماضي مليئا بالأشياء المفيدة والذي استفاد منها من التجارب أو هو أفاد غيره. لكن نحن ما شاء الله يعني لم نعمل شيئا، ولذلك نذكر ذلك على استحياء. وأنا ولدت في سنة 1991 ميلادية من أب اسمه سليمان بن عثمان، وكان من قبيلة فلاتة، وهي قبيلة مشهورة بغرب إفريقيا. وهو أصله من مدينة في داخل نيجيريا تسمى بمدينة غومبي. تمام. وكانت أمي اسمها فاطمة، ووالدها اسمه عبد الله، وكانت من مدينة تسمى عدماوة، وهي قريبة من مدينة غومبي. هذا مدينة غومبي ومدينة عدماوة. هذا في وسط نيجيريا أم؟ تقريبا في آخر شرق نيجيريا. تمام. من الشرق. ومنطقة يعني جبلية أم في؟ تقريبا يعني ليست منطقة جبلية ولا هي منطقة صحراء، لكن هي لها حدود. هذه مدينة عدماوة لها حدود مع دولة كاميرون. تمام. ومن جانب آخر لها حدود من آخرها لدول أخرى مثل نيجر أو غيرها من الأشياء هكذا. وهي كذلك مكان تسكنها هذه القبيلة التي سميتها هي الفلاتة، قبيلة الفلاتة. والدي فلاني. تمام. وأمي فلاتة، يعني نفس القبيلة. تمام. وهكذا. وهذه القبيلة تاريخهم يرجع إلى أي أصل؟ والله العلماء اختلفوا أو أقول المؤرخون، ولكن ما أثبته كثير من العلماء علماء الإسلام الذين هم لهم يد طولة في التاريخ، وخاصة لا يذكر هذه القبيلة إلا إذا ارتبطت بالعلم، لأن هي قبيلة مشهورة بالعلم من أول أيامها. تمام. فلم تكن مشهورة إلا بعلمها الذي شهرها. تمام. فكان واحد من كبار علمائنا في نيجيريا يسمى شيخ عبد الله آدم إيلوري رحمه الله تبارك وتعالى، هو من كبار علماء نيجيريا التي كتب اسمه التاريخ، وكان من قبيلة يوروبا. تمام. هو من أهم الشخصيات بالنسبة للأفارقة هذا الرجل. تمام. عنده كتاب تاريخ الإسلام في نيجيريا، وقد ذكر أن أصل قبيلة الفلاتة هذه إنما تعود إلى سيدنا عقبة بن نافع. تمام. هذه الصحابي الجليل عقبة بن نافع رضي الله تعالى عنه. حتى كان يقول عقبة جد للفلاني من عرب
ومن تورا كانت أمهم بجمنغو. تمام. أيوة، فهو ذكر ذلك. ولكن هناك أين مدفون سيدي عقبة بن نافع؟ عقبة بن نافع والله تقريبا في مصر تقريبا، تمام. إن لم تكوني ذاكرة. أظن أن في مصر هو عقبة بن عامر. عقبة بن عامر هو الصحابي. هو الصحابي. أما عقبة بن نافع ليس صحابيا. ليس صحابيا. أيوة، هو الذي نشر الإسلام في غرب إفريقيا. تمام. ويقال في بعض شخصية مشهورة. شخصية مشهورة عقبة بن نافع، حتى قيل إنه دخل نيجيريا. تمام. في بعض الروايات. تمام. كان هي ضعيفة يعني. نعم. ثم يعني حضرتك في البداية كيف تعلمت العلوم في البداية؟ ذهبت إلى المدرسة وماذا؟ والله أظن أنني خرجت من مدينتي، لأن أنا مولود في مدينة اسمها مدينة زاريا. ومدينة زاريا هي تقريبا في وسط نيجيريا. تمام. يعني على بعد كيلومترات من مدينة التي ذكرتها، غومبي أو أدماو. فكان والدي يسكنها، فأنا ولدت في هذه المدينة في الحي يسمى بحي كونجلا. أنا ولدت في هذه المنطقة سنة 1991. ثم تقريبا يعني لم أتجاوز 4 من عمري. تمام. ذهبت بي أمي إلى أسرتها في هذه المدينة البعيدة اسم أدماو هذه. تمام. فأنا عشت بين أسرتي أمي، وكان جدي من كبار علماء مدينة أدماو هذه. تمام. وكان اسمه مودب أبو بكر. هذا جدك من الأم. جدي من الأم. كان عالما كبيرا فقيها ومحدثا. ما شاء الله. وشيخه كان أدركته مولانا مودب عثمان، وتعلمت منه الكثير، وتعلمت عن جدي كذلك الكثير. فهناك حفظت القرآن على يد خالي، هو أكبر من إخوان أمي الأشقاء. تمام. اسمه الحاج محمد، وكان تاجرا ومع ذلك كان عالما، وأنا تعلمت العلوم البدائي منه هو. تمام. أيوة. جيد. والحمد لله هو الذي وقف حتى وصلت القراءة والكتابة أيضا منه. لا، من العلماء، ولكن هو الذي كان يعني يشرف على ذلك. هو الذي كان وقف غاية الوقوف في أن يرى وصلت إلى هذه المرحلة. ما شاء الله. وأنا كنت في بيته، وأنا كنت أعيش مع أولادي. والتعليم عندكم يكون باللغة العربية؟ يكون بلغة محلية هناك. لغة محلية. أيوة، لغة حوسة. فكيف تعلمت يعني هذه اللغة العربية بهذه الطلاقة؟ أيوة، أنا لغتي العربية مقصرة جدا. نعم. ولا أظن أنني أتكلم باللغة العربية. لا، ما شاء الله يعني. ما زلت أتعلم اللغة العربية من اللغات الصعبة، أنا أقولها دائما، أن اللغة التي أنا من زمان كنت أحبها وأحاول أن أتكلم بها، ولكن ما زال. سيدي، أنا أفكر بأن في اللغة أهم شيء هو الإبلاغ. يعني لو أبلغت المعنى إلى السامع وأفهمته فهذا شيء عظيم. وما شاء الله إبلاغك إبلاغ جميل وممتاز جدا. يا ريت ما شاء الله. يا ريت إن شاء الله. يا ريت. وهكذا هي اللغة العربية صعبة. كان في بلادي في مدينة أدماو هذا، هناك وجدت بعد إخواني هناك يتعلمون الحروف بلغة الأم، لغة الفلاتة، يتعلمون هذا. حتى أنا لعلي بدأت في تعليم ذلك، لكن ثم بدأت مباشرة حتى أنا لم أتعلم الحروف، إنما بدأت بالدراسة مباشرة بقراءة القرآن من الفاتحة، ثم أعوذ برب الناس، وهكذا. لا أنسى ذلك بلوحي كان صغيرا. تمام. فبدأت من هذا، كان يكتب على اللوح القرآن ثم يحفظ يعني هكذا، ثم يكتب من جديد وهكذا. أنا بدأت بهذه المرحلة، لكن لست أنا الذي أكتب، لأن لا أجيد الكتابة، وحتى لا أعرف ماذا سأكتب. وأنا ما كنت أجيد الكتابة حتى وصلت المرحلة بعيدة في القرآن، ثم عرفت الكتابة وهكذا. في كم عمر حفظت القرآن الكريم كاملا؟ حفظت القرآن والحمد لله تقريبا وأنا في 9 من عمري.
ما شاء الله 9 سنوات. 9 سنوات، لأن كان حفظي كان في سنة 2000. ما شاء الله. هذه كانت سنة لا أنساها أبدا. كان هناك حفلات كبيرة جدا في البيت. في بيت خالي هذا. جهز لنا، كانت حفلة عظيمة جدا، يعني الأسرة كلهم حضروا. وكان من طبيعة خالي هذا رضي الله تعالى عنه وحفظه الله وأعطاه الله بالصحة والعافية، دائما كان يعني يقدم لنا ما يحفزنا من الهدايا وهكذا، يشجعنا بها. ما شاء الله. يعني لما تصل إلى فيرجع إليه الفضل أيضا يعني في تربيتك حقيقة يرجع إليه الفضل. نعم. هو خالي الأول هو الحاج محمد، ثم الخالي الثاني هو الحاج عمر، ثم جدتي رحمها الله سبحانه وتعالى، هي جدتي لأمي حج حواء رحمها الله سبحانه وتعالى، هي توفيت. وكذلك جدي مودب أبو بكر، فهو شيخ جدي. نعم. وهو مودب عثمان، هذا حقيقة. وأمي. نعم. والفضل يرجع إلى هؤلاء الذين ذكرت. ما شاء الله ما شاء الله. وثم مولانا، يعني أنا سمعت منك بأنك عندما حفظت القرآن وأيضا يعني حفظت علم العروض تعلمت هذا العلم يعني. نحن عندنا في نيجيريا، أو أقول في أدماوة هذا، وجدت الناس يقرؤون العروض كثيرا. ودائما يحاولون أن يمثلوا ببعض الأشياء وهكذا. فكل من عاش في المجتمع التي أنا عشت فيها، تجد نفسك إما أن تكتب الشعر، لازم أن تكون محبا للشعر. هذا عجيب. هذا لا بد. هذا هي المجتمع أظن هذا كثير. الشعر باللغة المحلية أم باللغة العربية؟ أبدا لا. أنا ما رأيت طالبا من طلاب العلم عندنا يكتب شعرا بلغة محلية. يكتب باللغة. علماؤنا القدامى كانوا يفعلون ذلك، لكن الشباب الذي أنا عاصرتهم وعلماءنا الذين كانوا قبلنا لا يكتبون الشعر بلغة محلية. يعني كأننا نتنفر، لا نحب هذه اللغة المحلية، لا نريدها. نحن نريد اللغة العربية. وكان هذا دعم لكل طالب العلم الإسلامي في نيجيريا. وفي مدينة مشهورة بهذا اسمها مدينة ميدوغوري. هذه المدينة يعني قلما تجد طالبا من طلاب العلم من الشباب إلا وتجده شاعرا. ممكن يكتب لك ديوان. ما شاء الله. ممكن يعمل لك هذا عظيم. إذا يعني هو الشعر هي مرحلة متقدمة من فهم اللغة، لأنك لا تستطيع أن تكتب شعرا إلا وأنت ضليع في لغتك هذه. أيوة. قلت لك الساحة التي أنت فيها هي التي تجبرك على هذا. نعم. الحب موجود، الرغبة موجودة. ما شاء الله. وكذلك ما يجعلك أن تكتب شعرا. فبدأت تكتب الشعر وأنت في 9 سنوات من عمرك. والله هذا شيء عجاب. كنت أرى ذلك وأريد أن أتمثل. ولما كتبت كتاب اسمه دوحة الأنغام، أنا ما زلت لما أذكر هذا الكتاب أضحك كثيرا، لأن الكتاب عبارة عن النقولات. يعني عبارة عن النقولات وأيام. يعني أخذت الأشياء من بعض الكتب وجمعتها وألفتها. أيوة، نعم. المعلومات. أيوة، ألفت المعلومات بذلك. مثلا أذهب أخذ ما القافية، ما الكذا، ما صدر البيت وهكذا، ثم آتي بنظم، ثم أحيانا مؤلف الشعر من رأسي أنا. ما شاء الله. وهكذا، ثم بأشعار. وتمثل. أيوة، وأمثل بمثل ذلك. ثم أشعار التي أنا أحبها من شعر الجاهلي كنت أسمعها من ناس كثير. ثم كذلك من شعر من مدح لكتاب البردة. هل تحفظ من الأشعار الذي يعني أنت قلتها في ذاك العمر؟ طبعا قلت هناك أشعار أنا هي أضحوك تقريبا. مثلا قل. ومن الشعر الذي ممكن أقول حفظتها وكتبتها وأنا صغير، كنت أقول شك وقلت شكية للمقيل النوم حية. فهذا عجبتني كثير، وإن كان شك قلت شكية. يعني شكية تصغير من الشكوى. وأنا سميت كتاب شكيتي عن الكره. عملت كتاب في مصطلح الحديث. ما اسمه؟ شكيتي عن الكره.
شكيتي عن الكره. عن عن الكره. عن الكره يعني النائمين. عن الكراء، عن النوم. عن ما شاء الله. يعني هذا كتاب عن أصول الحديث. أصول الحديث، أيوة. وهذا أيضا كتبتها في الصغر. أنا كتبته أنا ممكن هو ثاني كتاب. ما شاء الله، عجيب. هو ثاني كتاب ما شاء لأن الله. كان أحب علم الحديث، وكان الشيخ الذي تعلمت منه بعد المصطلحات هذا معنى شكيتي عن الكراء بأنني أشكو بأنني أنام كثيرا أو ماذا؟ لا، عن الذين ينامون عن العلم. عن الذين ينامون. أيوة. لأن كان ليس هذا العلم لم يكن منتشرا كثيرا بين ما شاء الطلاب الله. ما عندنا، شاء لكن الله. علم اللغة كثير موجود، ما علم شاء الله. البلاغة كثير موجود، علم الفقه كثير موجود، لكن علم الحديث قليل جدا. ما شاء الله، فكرتك كانت ممتازة من أيوة. البداية مولانا. ما شاء الله. حتى اسم الكتاب يعني هو جاءني من كثرة ما يرددونه الكبار من تلامذة جدي، وأنا أستمع إليهم لأن كنت أجلس في مجالسه وهو يدرسهم مقامات الحريري وغيرها من الكتب، فأنا لم أصل إلى تلكم الكتب، ولكن من كثرة جلوسي معه وهو يدرس تلكم الكتب أخذت كثيرا من هذه. فإذا وجدت البيئة العلمية حولك التي يعني هو ساعدتك للوصول إلى هذه المرحلة. لأن حتى العروض هذا إنما البيئة التي ساعدتني تلامذة جدي هؤلاء، لأنهم يقررون ويرددون. فمن هنا ممكن نستنتج بأننا في باكستان أيضا في المدارس الإسلامية نحتاج إلى مثل هذه البيئة العلمية، يعني الطلاب يستمعون إلى علماء يتكلمون اللغة العربية ويبحثون في مثل هذه المجالات، فهذا يفيدهم في علمهم ونضجهم. طبعا هذا مهم، يعني البيئة هي تؤثر طبعا. وممكن هي البيئة هي التي تشكل تقريبا 70% أو أقل تقول 50%، هذا البيئة العلمية. ما شاء الله. لأن العلم الإنسان لا يتعلمه من الكتاب فقط أو من الأستاذ، البيئة العلمية لها يد طولة في تكوين الطالب العلم. وهكذا، فلذلك شكيتي هذه كتبتها وذكرت سميت الكتاب هكذا، شكيتي عن الكره. ثم وهذه الكتب لا زالت مخطوطة عندك؟ لا، حتى شكيتي ليس مخطوط، هو طبع يعني. أيوة. فأنا استغربت في كم صفحة هي هذا الكتاب؟ شكيتي والله لا أتذكر، ممكن تقول ممكن 100 أو 120. ما شاء الله. ما شاء الله. فأنا أستغرب شكيتي هذا من أحب الكتاب إلى نفسي، ولكن أنا لما كبرت حسيت أنني غلطت كثير. هذا كتاب فيه غلط، فيه خطأ، فيه كذا كذا، حتى في العبارات اللغة العربية ركاكة وأخطاء نحوية أسلوبية، كل شيء موجود. هكذا يتعلم الإنسان. أيوة. لكن الشيء الذي جعلني أستغرب هو كنت مرة في مصر فلقيت طلابا يخبرونني والله كنا نقرأ كتابك في مدرستنا. استغربت، قلت ما الكتاب؟ قالوا عندك كتاب شكيتي عن الكره. فهذا هذا حمسوني في هذا الموضوع، فظننت أنني كتبت شيئا جيدا. كيف ربطت هذا العنوان بمادة علوم الحديث؟ أنا حتى الآن لم أفهم يعني طبعا الطالب الصغير دائما يريد شيء غريب. نعم. وكلمة شكيتي عن الكره هذا شيء غريب. فأنت دائما فأنت صغير في طلب العلم تريد شيئا غريبا، يعني هذا يشوقه. أيوة، تجعل الناس ويرغبه. أيوة، لأن حتى العلماء الكبار لما رأوا العنوان هكذا أعجبهم. جميل. لكن الله يعلم فكرة جميلة. جئت بفكرتي هذا شكيتي عن الكره. ما شاء الله. لكن أنا التقطت هذه الكلمات كما قلت لك من مجالس جدي الذي أسمع تلامذته يقرؤون عنده ويفسر وهكذا، فأنا أخذت هذه منهم. ما شاء الله. فالكتاب هذا حقيقة كان في 2000 وممكن تقول 2006 2007، والحمد لله قد وجد قبولا عند كثير من المدارس، وخاصة في مدينة زاريا. ما شاء الله. مدرسة الشيخ أبو بكر محمود قومي ومدرسة تسمى الشيخ إبراهيم عرب، طلاب كانوا يقرؤون هذا الكتاب. بعد حفظك للقرآن الكريم وكتابتك هذه المحاولات لا يعني جيد، هو محاولات، ولكن محاولات طبعا أصبحت مشهورة ومعروفة في البيئة العلمية. ثم بعد ذلك كيف يعني حصلت على العلوم الأخرى، مثلا جئت إلى علم الحديث وغيرها من العلوم؟ فممكن أنا أقول كتبت 3 كتب وأنا صغير. هذا
دوحة الأنقام في العروض، هذا ومن ثم شفية يعني الكره هذا، ومن ثم كتاب أدب العربي. أدب العربي الأدب أيضا. العربي. ما شاء الله. وأنا أتذكر كان يمكن جمعت فيه بعض الأشعار أيوة جمعت فيه والنثر. والنثر من عصر الجاهلي إلى عصر الإسلامي وإلى عصر الأموي وإلى عصر العباسي وإلى عصر الأندلسي. ما شاء الله. وحاولت أن أجمع بعض الأشياء وهكذا، لأن قلما تجد واحد طالب عندنا إلا وهو مشغول بهذه الأشياء. مولانا عندنا يعني بعض الطلاب هم في طول حياتهم يخافون ويخجلون من يعني تأليف الكتب ومن تصنيف الكتب. يعني أنتم ترون إلى الشيخ بأنه بدأ تأليف الكتب وهو كان عمره 9 سنوات، ثم الحمد لله بدأ إلى هذا المرحلة من العلم والمعارف. فهذا أيضا نحن الناس نأخذ ونستنتج من حياته بأن للطلاب مهم جدا أن يبدأوا التأليف والتصنيف من بداية العمر، فهذا يفيدهم ما شاء الله. نعم. وإن كان هذه تسمى محاولة، أنا لا أسميها التعليف. نعم. لأن ما زلت أضحك عندما أنظر إلى تلك الكتب، ولكن حقيقة دي اسمها محاولة. نعم. لأن أنا أتذكر عالم من علمائي وأنا أحترمه جدا، وهو اسمه الشيخ محمد كبير. نعم. وهو لما رأى كتابي هذا في الذي كتبته في الأدب، هو شيخ الأدب. نعم. وقدمت له هذا، وكان لي يقول لي يا محمد أنت لم تكتب في الأدب، إنما أنت كتبت في التاريخ. ما شاء الله، في تاريخ الأدب. أيوة، لا يعني هو يقول هذا ليس أدب، هو تاريخ، لأنك تطول في ذكر التاريخ وكذا وكذا، هذا ليس أدب. نعم. فذهبت وراجعت الكلام هذا. نعم. ثم كتبت من جديد. تمام. ولما قدمت له هذا الكتاب فرح، قال الآن كتبت الأدب. ما شاء الله. فأظن هو الكتاب الوحيد أنا كتبته بإشراف من عالم. نعم. من عالم. أما شكيتي وكل والكتاب الأول كان كتبت كذا كأنني أريد أن أحاول. نعم. وأن أكتب شيئا يفرحني أنا وليس ما يفرح غيري. ما شاء الله، جيد. ثم بعد ذلك يعني حضرتك حصلت على حفظك بعد حفظك للقرآن الكريم وعلم العروض، إلى أي علم توجهت ثم بعد ذلك؟ نحن في نيجيريا تقريبا أنت تبدأ، ليس لنا تقول أنت تقرأ في علم واحد فقط، لا. نعم. دائما هناك علوم لا بد منها. نعم. من بدأ في العلم تجد القرآن حفظه لا بد منه، ثم في نفس الوقت تقرأ الفقه. نعم. الفقه المالكي هو اللي كان مشهور عندنا، بداية بكتاب الأخضري. نعم. وهو مختصر في العبادات. نعم. للإمام الأخضري. نعم. وهذا لا بد منه. هذا في العبادات في الفقه المالكي. الفقه المالكي. مالكي. أيوة، تتعلم الماء الطاهر، تعرف ما الماء الطاهر، ثم الوضوء كيف يكون، ثم الصلاة، وحتى مثل النور الإضاء عندنا الأحناف، هو يعني كتاب مبدئي كده. نعم. نعم. فهذا الكتاب أنا أساويه بكتاب المتن القدوري. تمام. فكتاب المختصر لابد من أن تحفظ القرآن وتقرأ في نفس الكتاب هذا. اللهم هذا إذا وجدت العناية، لأن هذا البيوت العلمية عندنا تختلف. نعم. هناك بيوت يركزون في حفظ القرآن فقط لا شيء. نعم. لكن نحن وجدنا عناية والحمد لله. كما قلت لك أنا عشت عند خالي. نعم. وخالي هذا يعني متشدد جدا في طبيعته. نعم. يعني رجل صارم. نعم. فكان لا يتهاون بتعليمنا. نعم. نحن دروسنا ليل نهار. نعم. حتى نحن زمان كان نظنه كيف يفعل لنا، كيف يفعل بنا مثل هذا. لكن الحين كنا نفرح ونرى أنه قد قدم لنا شيئا لم يقدمه ما شاء مثل ما قدمه لنا. لماذا؟ لأنه لم يتركنا نأكل حتى الراحة. يعني نقرأ صباحا، نقرأ جاهد جهادا كبيرا مساء، حتى بالليل يأتي بعالم يكون معنا في البيت، ينام معنا. ما شاء الله. فيدفع له في كل شهر. ما شاء الله. عندنا عالم بس لا يدرس الناس إلا نحن فقط. فهو يعني شغلكم في الدروس المتتالية. أشياء كثيرة جدا. نعم. ثم وجود شيخ جدي كان بقرب من بيتنا. نعم. وهو الشيخ مودبو عثمان، هذا علم كبير ببلاد نيجيريا، ولكن كان أنا أحبه وهو يحبني كثيرا. ما شاء الله. وكنت أجلس في مجلسه وهو يدرس. ما شاء الله. شيء قامة عظيم. ما شاء الله. وأنا أستفيد منه.
ما شاء وحتى الله. كنت أتمثل، يعني أعمل إما مثل إمامتي، ما شاء الله. وأنا أجلس وأنا صغير كنت، وأنا أجلس وأتي بأصحابي كأنهم هم طلاب أنا ما الشيخ، شاء الله. كأنه هو وهكذا. تمام تمام. فأمثل كأنني أدرس، تحاكي أي أحاكي، أسلوبه. أي أحاكي كما هو يفعل، كنت نعم. أنا أفعل هذا، حتى كان الناس يضحكون يقولون ما يفعل هكذا. ولكن والحمد لله في الأسرة، فممكن أقول أنا الذي وجدت، أو أنا الذي سلكت طريقه ومنهجه الذي هو عليه سلكت على دربه. أيوة، حتى جدي الذي كان لأمي، ليس هنالك في الأسرة من سلك هذا الطريق إلا أنا. ما شاء الله. ما أنت شاء الله، محظوظ جدا. كلهم قرأوا كثيرا نعم. وهكذا، وما زالوا يدرسون في بيوتهم، نعم. لكن لم يسلكوا مثل الطريقة التي سلكتها. ما شاء الله. وهكذا. هذا حظك. الحمد لله. ما شاء الله. فهكذا يعني حصلت على هذه العلوم الضرورية واللازمة لطالب العلم. البيئة ساعدتني، هي نعم. البيئة التي قلت لك هي مدينة أدماو، لأنني أنا أظن لو أنا عشت في مدينتي التي ولدت فيها لما ممكن لا أتعلم حتى علوم حتى أنا رأيت كلامك في جغرافيا وفي التاريخ وفي غيرها من العلوم ما شاء الله. فهذا أيضا من البداية حصلتها، ماذا؟ الجغرافيا والتاريخ. لا، فحقيقة هذا حصلتها ممكن تقول ما بين بداية 2008 2009. هناك هذا كذلك له حكايات. أنا لما وصلت ممكن 12 سنة خرجت من مدينة أدماو هذه. نعم. وأنا رجعت إلى مدينة التي ولدت فيها، فهي أزاريا. نعم. فعند أمي وأبي، وهذه مدينة علمية يعني معروفة في بلاد نيجيريا كلها، حتى ممكن أقول في غرب إفريقيا هذه المدينة من المدن المشهورة. فكنت أتعلم من كبار العلماء وأنا أذهب إليهم في أي مكان، وأمي كانت تساعدني في هذا وتنفق علي ما شاء الله بكل ما أوتيت من قوة. فللأب والأم دور كبير، دور عظيم، خاصة الأم. خاصة الأم، لأن أبي كان دائما هو يوجهني إلى الدراسة الأكاديمية. نعم. وهو يريدني أن أكون مثل إخواني. نعم. أن أقرأ في الدراسة الأكاديمية، ولكن هي تجبرني على لا أسلك هذا، إنما هي تريد أن أسلك مسلك أبيها وهو جدي ما شاء الله رحمه الله تبارك وتعالى. ما شاء الله. ففي زاريا مدينتي تعلمت على أصدقائي. بدأت أتعلم علم الجغرافيا من أصدقائي. عندي صديق اسمه عمر، فهو بدأ يشوقني إلى هذا العلم الجغرافيا، وهو يقول لي والله بغير هذا، بدون علم الجغرافيا لا تقدر أن تصور بعض الأشياء إسلاميا دينيا فقهيا وهكذا. فبدأت أتعلم. نعم. وكان كذلك أبي كان يشوقني، يقول لي في كتاب اسمه الرسالة لأبي زيد القيرواني، هو كتاب مهم بالنسبة لنا في الفقه المالكي، وهو يقول لي يا محمد أنت تريد أن تكون قاضيا فلا بد أن تحفظ هذا الكتاب. ما شاء الله. فأنا لأجل كلام أبي هذا حفظت الكتاب الرسالة. ما شاء الله. وبعد ما حفظت الكتاب الرسالة، وهو كتاب كبير تعبت فيه، وثم لم أكن قاضيا وهكذا، لكن كان هو شوقني إلى أن أكون قاضيا. وهذا الذي يعني علوم كثير بعض الناس يشوقونك إليه ويأخذ بيدك إلى تلكم العلوم، ثم في الأخير تجد أنك أما وإن كان لا أقول ضيعت الوقت أو غير من ذلك، لكن كلها كانت مفيدة، وكانت علم الجغرافيا والكتاب وعلم التاريخ. نعم. ثم بعد ذلك نأتي إلى علم الحديث، ويعني هو شوقك ورغبتك في علم الحديث وحفظك للحديث الكريم. أيضا أخبرنا عن بعض. فأنا كنت أحب الحديث وأنا صغير. فجدي رحمه الله تبارك وتعالى هو الذي كان هذه البداية على يده، شوقني إلى علم الحديث والحديث وهكذا. يعني أنا كتب في مكتبتي كتب كبار اسمه يقول لي هذا كتب الحديث. ما شاء الله. حتى أنا أستغرب لما أحمل كتابا كبيرا مجلد، أقول كيف إنسان يقدر يقرأ مثل هذه الأشياء وهكذا. ثم أحيانا يقول لي بدأت أنا أقدر على القراءة وهكذا، يقول لي اقرأ لي أي كتاب، وأنا كنت أقرأ له وهو نائم أو شيء من ذلك. ما شاء الله. حتى ينام. هذا ساعدني كثير. وجدي هذا قلت لك عالم كبير يعني في بلدنا، وما ذلك وصلت مرحلة أنا أقرأ له وهو يسمع مني. فهذا والله ساعدني في أشياء كثيرة جدا، لأن في الأخير تعلمت على كتب حتى إذا ذكرت أسماءها العلماء يستغربون. مثلا أنا معالم السنن للخطابي،
أنا كنت أناول هذا الكتاب وأنا عمري ما يتجاوز 13 14. ما شاء الله، في البيت مسند أبي تقرأ على جدك. لأن جدي أنا أقرأ، أنا لا أعرف الكتاب، لكن لسبب معالم السنن، هذا كتاب مهم جدا. من أهم الكتب. نعم. من أهم الكتب، أول كتاب يشرح الحديث ما شاء الله. للخطابي البستي. نعم. فتلكم الكتب كنت أقرأها لجدي، مم. وجدي كان شيخا كبيرا حتى في العمر، نعم. وكنت أقرأ له وهو يسمع مني. ما شاء الله. فتدربت، هذا الذي دربني أكثر وأكثر معرفة الكتب، معرفة القراءة، وقرأت كتبا وأنا لم أكن في مستواه، ولم أكن في ولم يكن لي شيء يؤهلني إلى معرفة تلك الكتب، إلا أنه سبحانه وتعالى أكرمني بوجود جدي، وكان عالما، وهو الذي يجبرني على القراءة، وهو ينام أو يكون مضطجعا هكذا وأنا أقرأ له، ويأكل وأنا أقرأ له. جميل. فتفننت في القراءة وتفننت في المعرفة وهكذا إلى آخره. لذلك حتى لما وصلت إلى زاريا أنا عمري صغير ورجعت إلى بلدي، لكن ما شاء الله كنت أدرس الكتب كثيرة، الناس يستغربون، لكن كل ذلك يرجع إلى هذا التدريب الذي ذكرته. هذا البيئة وهذه البيئة وهذا التدريب والتعليم والتدريس. ما شاء الله. ووجدت يعني جدك ويعني أعمام والخال كلهم ما شاء الله. نعم. ثم بدأت حفظ الحديث في كم عمر؟ والله ممكن أقول 10 11 هكذا. أيوة، ولكن أنا لا أعتبرها شيئا هكذا، لكن أنا كنت أتذكر لما وصل ممكن نقول ما بين 2003 2004 هنا بدأت رحلتي في الحديث. تمام. تعرفت على علماء، منهم شيخ محمد بيلو. شيخ محمد بيلو أصله تقريبا من بلد اسمه فوتجل. تمام. فهذا الرجل من تلاميذ جدي أظن، لا أتأكد، لكن أظن هذا من تلاميذ جدي، أو إن لم يكن تلميذا لجدي يكون له محبا أو علاقة. فهذا الذي قال لي لابد في كتب لو حفظتها سيعطيني شيء. تقريبا قال سيعطيني 1000. ما شاء الله. رغبك. أيوة. بالفلوس يعني. أيوة فلوس. الهدية أو الهدية. فحفظت 40 الجائزة. أيوة حفظت 40 النووي. أنا حفظتها من قبل، لكن نسيتها لأن ما اشتغلت بها، وقرأت راجعتها مرة مرتين وجيت وقرأته له. في مدينة زاريا. لا هذا في مدينة ترابة، قريب من مدينة أدماو. هذا أنا خرجت من أدماو، ما أخبرتك، وأنا خرجت من مدينة أدماو حاربا. ليه؟ أيوة. لماذا هربت؟ أيوة هربت من تعرف الصغير يعني مشاكل كثيرة، وخاصة هناك مشاكل عائلية وهكذا، ولكن يعني أنا كنت عندي نظرة وخالي يرفضها. أنا نظرتي أنا الآن أريد العلوم، يعني علوم أقرأ كتب في الفقه في اللغة في الكذا، وخالي يصر على ألا أترك القرآن. في حفظ القرآن ولا إيه؟ لا أنت حفظت القرآن، عندنا تحفظ القرآن إلى أن تكتبه بنفسك. يعني هذا يأخذك سنين، يعني أنت حفظت وتجي راجع وتجي راجع وتجي يعني سنين، هذا تخدم القرآن. فأنا قلت له والله أنا أريد أن أتعلم علوم الدين كثير، أما أنا أريد أن أترك القلاوي القرآنية، وهو يرفض ذلك. فأنا هربت من بلدي وأنا صغير. كان هناك من الناس من خططوا لي للخروج، والله أتذكر هذه الأشياء مضحكة. فأنا خرجت من بلدي حاربا من أدماو، لا أمي ولا أحد، أيام أظن لا يوجد فيه تلفونات حتى يقدرون على التواصل أو غير من ذلك. خرجت يعني. أنا حاربا لا يعرف أحد أين أنا. ولكن بحمد الله سبحانه وتعالى وقعت في يد أمينة. كنت صغير لا أعرف شيء، لكن وقعت في يد أمينة علمتني أشياء كثيرة، ودخلت البلدان الكثرى. فكم مدة غبت عن وعن لا كثيرة، لا أتذكر كم مدة، لكن كثيرة جدا. ولا لا يعرف أحد أين أنا. لكن الدنيا كلها يعني قائمة يبحثون أين أنا. وأنا من هنالك بدأت رحلتي في الحديث، بدأت رحلتي وشوقي للعلوم وإلى آخره، حتى في الأخير وصلت إلى مدينتي أنا بنفسي، حتى وصلت إلى أمي وإلى والدي. ثم استقبلوك بحفاوة بالغة. من هنا خلاص الآن جاء الولد بعد غيابه
هدأ الأمور ما شاء الله، هدأ الأمور. نعم. وبدأت أتعلم في مدينتي هذه، مدينة زاريا. نعم. وفتحت صفحة جديدة. وأنا أدرس وأتعلم عند العلماء، وفي نفس الوقت أدرس، وفي نفس الوقت أسافر، وفي نفس الوقت كمان أنا في المدرسة النظامية حتى يكون عندي شهادة. نعم. ولكن لم أكن أهتم بها، ولكن أهتم بالمجالس الخلاوي والمجالس الدهليزية، هي المجالس الزوايا وهكذا. دي العلوم. أيوة، ثم أخرج كثيرا وهكذا. نعم. فهذا ساعدني كثير. فحفظت الأربعين النووية أيوة، كاملة والشمائل المحمدية في البداية. أيوة يعني في البداية. ثم ذهبت أحفظ الموطأ. طيب كثير. موطأ ممكن أخذتني سنين. موطأ إمام مالك. موطأ إمام مالك برواية رواية يحيى بن يحيى الليثي. نعم. فأخذتني سنين. نعم. لأنني لم أجد من يشرف علي، من يعلمني وهكذا. لكن تعبت كثير. تعبت كثيرا جدا إلى أن التقيت بعالم من كبار علماء بلدنا من الشباب رحمه الله سبحانه وتعالى، الشيخ أحمد بن الشيخ طاهر عثمان بوشي رحمه الله تعالى. هذا والده من كبار المشايخ. ما شاء الله. ما شاء الله. والده توفي ربنا يرحمه قبل ممكن أقول 43 يوما. نعم. يرحمه. كان هذا جلل بالنسبة لنا. يعني تقريبا شهر ونصف هو توفي. أقل من 40 يوم تقريبا. الله يرحمه. قبل رحمة واسعة. كان هذا بالنسبة لنا موت عظيمة جدا. فابنه الشيخ أحمد آية من آيات الله. ما شاء الله. وهو تعلم في الأزهر. هو حتى الآن موجود يعني. توفي هو من 2007. هو أيضا توفي. هو توفي في حادث السيارة. في حادث السيارة. فهو أيضا رغبك في علم الحديث. هذا الآن أنا أقول هو من أخذ بيدي إلى. ما شاء الله. ما شاء الله. الله يرحمه. أيوة. فهذا هو من رغبني وفتح لي الطريق لمعرفة علم الحديث. ما شاء الله. هذا الرجل عجيب، آية من آيات الله. خريج أظن كلية أصول الدين في هذا. هذا الرجل آية من آيات الله. حتى هو ألف كتاب ما بين صلاة المغرب والعشاء. نعم. في علم المصطلح الحديث. نعم. كان تلاميذه ما بين صلاة المغرب والعشاء ألف كتاب في علم الحديث. منظومة. ما شاء الله. ما شاء الله. بنت اليوم. أيوة. هذا في مدينة البؤوس. هذا كان في مصر. في مصر. كم بيت؟ تقريبا 74 بيتا. ما شاء الله. وهو كان معهم في الغرفة. قالوا له يا مولانا، نحن إذا أردنا في علم الحديث أن نجمع مصطلحات، لو أقصنا البيقونية صغيرة فلم تجمع كل شيء. نعم. 35 بيت. فلو قلنا ألفية كمان كثيرة. قال خلاص أنا سأؤلف. كبيرة جدا. فأخذ القلم يؤلف لهم شيئا بسيطا ما بين ألفية وكذا، ما يساعد الطالب في جمع بعض الأشياء من المصطلحات. وهو مطبوع؟ وهو مكتوب وأنا شرحته. ما شاء الله. وهذا الشرح موجود إلى الآن عندي، ولكن إن شاء الله سبحانه وتعالى نريد طباعه. لكن شرحته من سنين، ممكن ما شاء الله. ما شاء الله. 13 أو 2014. ما شاء الله. ما شاء الله. فاسمه بنت اليوم. بنت اليوم. أسماء هذه جميلة. حتى هو سماه حدا كذا. هو وهذه النسخة وجدناها عند واحد من زملائه من أقرب الناس إليه. هو شيخنا وأخونا الشيخ سالم قورة. نعم. وهو كان النسخة موجودة عنده، هو الذي أظن أجعلها في الكمبيوتر وحافظ عليها. نعم. فهذا الرجل هو الذي علمني وأخذ بيدي إلى حب الحديث، وحتى رغبني للشيء اسمه أزهر. نعم. علماء الأزهر. نعم. كتب العلماء. هو رغبك يعني للسفر إلى الأزهر الشريف. للسفر إلى الأزهر. وقبل سفرك للأزهر الشريف أنت حفظت الموطأ إمام. حفظت الموطأ قبل سفري، حتى بدأت أحفظ البخاري قبل سفر. كل ذلك قبل سفري. تمام. أنا لا أقدر أقول حفظت شيئا كثيرا لا في البخاري أو شيئا من ذلك، لكن ممكن أقول حفظت ربع البخاري. تمام. قبل أن أسافر. نعم. وهذا يعرفه كثير من الناس الذي كانوا معي في بلدي زاريا. نعم. لأنهم يأتون ويمتحنونني في هذا. نعم. يفتحون الكتب ويقرؤون وأقرأ معهم وهكذا. الشيء الذي أنا نسيت أقول الله هذا لا أقدر عليه، نسيته، وهذا أعرفه، وهذا لأن حفظ الحديث صعب. ولأنه كثير. نعم. أنت ممكن تحفظ 40 ولا تقدر أن تقرأ 40 كما تقرأ الفاتحة أو شيء من ذلك. نعم. لأن القراءة كثيرة. اللهم إلا إذا وجدت رجلا مهما
تأثرت ممكن يقومك بمثل هذه الأشياء. وهكذا هذا الرجل جزاه الله عنا كل خير، وربنا يرحمه ويجعل قبره روضة من رياض الجنة. آمين. وهو الذي علمني وأخذ بيدي إلى طريقة حفظ الحديث. طريقة حفظ الحديث وسهل لي فكنت هذا. تكتب الحديث وتحفظ أم أنا أكتب بقلم. أنا ما كل حديث تحفظه أولا تكتبه؟ أنا ما حفظت حديثا من الكتاب. أنا أأخذ الحديث من الكتاب وأكتب بخط يدي. نعم. ثم الشيخ الذي له يد طولى في مشوار حياتي وهو شيخ إبراهيم مقري. نعم. هذا من علماء الشباب كما قلت لك. هذا الشيخ شاب، الشيخ أحمد. الشيخ إبراهيم مقري هذا أيضا كان في نيجيريا. أي هو كمان خريج الأزهر الشريف. ما شاء الله. خريج كلية اللغة العربية. نعم. والآن هو إمام مسجد كبير في نيجيريا. نعم. يعني يعتبر هو إمام المسلمين. فهو أفادك في أي شيء؟ طبعا في كل شيء. نعم. يعني أول شيء لم أتعلم على يده كثير، يعني يد مباشر. لكن الشيخ أحمد هذا هو لما توفي لم أجد من تأخذ بيده. أيوة يأخذ بيدي إلى هذا. فوصلت إلى مولانا الشيخ إبراهيم مقري. هذا أبر زوجتي. زوجته كانت تعلمني. زوجتك؟ زوجته. زوجته. كانت تعلمني. كانت بالنسبة لي هي شيختي. نعم ما شاء الله. تعلمت على يدها. اسمها دكتورة حبيبة. ما شاء الله. حبيبة الفدري. نعم. فهي درستني وعلمتني في مدرسة اسمها إبراهيم عرب وأنا في الثانوية. ما شاء الله. ثم كانت يعني أقوم ببعض الأشياء بالنسبة لأعمالها في هذه المدرسة. فكنت مدرسا في نفس المدرسة. يعني بعد التخرج المدرسة قالت لابد أن أساعد الطلبة لأكون مدرسا في هذه المدرسة. نعم. فكنت دائما في حصتها. حصة شيختي هذه أحيانا أنا أقوم بتدريس الطلاب نيابة ما شاء الله عن شيختي هذه. كلاس أبرأ بابها ووصلت إلى زوجها هو الشيخ إبراهيم مقري ما شاء رضي الله تعالى عنه. بينما أنا أمه شيختي. تعلمت على يد أمي. ما شاء الله. وتعلمت على يد والده. وتعلمت على يد زوجتي. ما شاء الله. تعلمت على يدي. ما شاء الله. يعني أسرة كاملة. أسرة كاملة. يعني هو أيوة تعلمت على يدهم. واستفدت منه استفادة عظيمة. أما هو شيخ إبراهيم مقري فأنا أردت عليه حفظ الشمائل في مدينتنا. أنا مدينتنا واحد. ففرح بذلك ثم أخذ بيدي أعطاني بعض الكتب ووسع لي وكتب لي بعض المناهج وسرت على المناهج هذا. طبعا لهذه الأحاديث وهذه الكتب بركة عظيمة. عندما حفظت هذه الأشياء فحصلت لك البركة وزدت في الحفظ. طبعا هو الشيخ إبراهيم مقري هذا كان يحفظ الصحيحين. نعم. يعني هو كاملا. يعني هو ذكي. هو ذكاؤه فوق العادة. نعم. خارقة. يعني هو يحفظ الصحيحين. يعني نعم. هو في الحديث آية. نعم. هو في الحديث آية. الآن هو داعية مشهور في ساحتنا في بلاد نيجيريا كلها. الآن أشهر داعية هو عندنا هو. ما شاء الله. الله يحفظه. آمين يا رب العالمين. وأكبر إنسان يخدم الإسلام على منهج الأزهر. على منهج الأزهر. نعم. والذي نعرفه الآن في بلادنا هو لأن هذا الرجل مؤسس. ما شاء الله. هو يؤسس المدارس والآن أسس جامعة للبنات، جامعة خاصة للبنات. ما شاء الله. فهذا عمل فردي. نعم. من غير مدد العون من الحكومة أو غيرها من الأشياء. لا، رجل فردي، عمل فردي. هذا آية من الآيات. لذلك قلت لك تعلمت على يده الكثير. أول ما تعلمت منه الحمة. ما شاء الله. رجل حمة. الصبر والهمة بمعنى الكلمة. الانقطاع. الدراسة. المراجعة. المطالعة. كل من يسمع من أخباره كيف تعلم، كيف يقرأ، كيف يطالع، كيف يجتهد، فلا بد الطالب يتشوق أن يكون مثله. ما شاء الله. فكنا صغارا وكنا نريد أن نكون مثله. نعم. فالحمد لله استفدنا من التجارب الذي هو عليه، واستفدنا من كلامه، واستفدنا من جلوسنا معه، واستفدنا كذلك من إشاراته. نعم. وهكذا. فالحمد لله يعني نحن إلى الآن منتسبون إليه. ما شاء الله. ما شاء الله. عظيم منتسبون جدا. إليه. عظيم جدا. ما شاء الله. أنت ذكرت. نعم. كل تلامذته إذا رأيت واحدا منهم تستغرب،
يقول لا يوجد مثل هذا في أمري. ما شاء الله، ما شاء يعني الله، كل تلامذته نجباء. ما شاء الله، ما شاء وأنا الله. لا أقول أنا منهم، لكن أنا حضرتك ذكرت يعني أساتذتك وشيوخك، أيوة. وهذا شيء عظيم بأنك ما شاء الله حتى الآن تذكرهم وماذا حصلت منهم. ثم جئت إلى الأزهر الشريف ويعني بدأت تتسلسل في حفظك للحديث. أيوة، جئت الأزهر والحمد لله. وقبل مجيء إلى الأزهر هناك رحلات إلى بعض البلاد في أفريقيا، بلد نيجر، بلد كاميرون، بلد تشاد. نقلت بعض البلدان. هذه رحلات علمية. رحلات علمية، وكنت أتعلم وكنت أسمع بعالم وأذهب إليه. هذه كل بلاد أفريقية. كلها بلاد أفريقية ذهبت إليها. ذهبت إليها. ووصلت الأزهر في 2010 وشيء. نعم. قبل 11. نعم. فأكبر فرصة وجدتها وأنني وصلت، يعني أن وجدت عالما ربانيا، وهو شيخ يتمنى كل طالب علم أن يجلس في مجلسه وأن يرى وجهه فقط. هو شيخ شريف إبراهيم صالح الحسين. هذا أنت وجدته في مصر. هو نيجيري. هو نيجيري، ولكن وجدته في مصر. ما شاء الله. وما حصل أنني رأيته في نيجيريا، ممكن رأيته مرة في السيارة، لكن حتى لا أعتبرها رؤية. لكن أن رأيته وجالسته وتعلمت على يده، هذا في مصر. نعم، ما شاء الله. فكان بالنسبة لي باب خير. ما شاء الله. سبب خير. ما شاء الله. باب الفتوحات. ما شاء الله. باب الخيرات، باب العلم. وذكرت يعني ما شاء الله هو صاحب التأليفات الكثيرة والتصانيف، ورجل عالم كبير وعبقري في هذا العصر. في هذا حقيقة هو محدث المغرب بأكملها. ما شاء الله. ومسند إفريقيا بأكملها. ما شاء الله. وهذا الرجل رضي الله تعالى عنه يحفظ متون الحديث بأسانيدها. ما شاء الله. ومعرفته بفقه الإسلامي معرفة عجيبة ودقيقة جدا. ما شاء الله. وفي نفس الوقت هو شيخ صوفي له طريقة تجانية وشيخها، ويربي على هذه الطريقة. ما شاء الله. والحمد لله، يعني حتى التربية بالنسبة لطريقة بالنسبة للتصوف كان على يده رضي الله تعالى عنه. أخذت يعني على يده التصوف والطريقة. أيوة، الطريقة على يده. فأنا كنت محب للطريقة، وكان جدي قادريا. ما شاء الله. في أدماء هذا هو قادري. أيوة، لكن لما كنت في زاريا تشوقت إلى الطريقة التجانية، فأكثر علمائي كانوا تجانيين. نعم. ولكن ما فتح الله علي بالأخذ الطريق. حتى الشيخ أحمد هذا الذي أخذ بيدي إلى علم الحديث، وهكذا أبوه كان الذي توفي قبل أيام، وهو شيخ الطريقة التجانية بإفريقيا. نعم. ولكن هذا ما وصلت إلى هذا، لأنه كان مشغول بالعلم وبالطلب وهكذا. وشيخ إبراهيم بقري كمان هو شيخ الطريقة، ووالده تجاني وأمه تجانية وزوجته تجانية وهو تجاني وشيخ التجانيين. وكذلك هو أكبر شيخه هو شيخ شريف إبراهيم صالح. تمام. شيخه شيخ شريف إبراهيم صالح. نعم. لأن حتى وصول إلى شيخ شريف إبراهيم صالح كان عن طريقه هو. نعم. لأنه هو الذي تواصل مع واحد من قدام الشيخ، قال هذا يأتي للشيخ لأنه يحفظ البخاري، يسمى الشيخ البخاري. فخلاص من يوم ذاك وجدت شيخا، وجدت مربيا، وجدت أبا، وجدت الدنيا، وجدت كل شيء بيد هذا الشيخ. بشرني فيما بشرني به لما قرأت البخاري، بعد حفظي للبخاري سردت له أحاديث وامتحنني فيه. قمت ذهبت، وصلت الباب، رسل واحد من قدامي اسمه سيد كمال. هذا الذي أنا لا أنساه. سيد كمال هذا قال لي الشيخ قال يبشرك بأنك ستحفظ سهاء الستة. ما شاء الله. هو الذي بشرك. هو الذي بشرني هذا. ستحفظ كذا ستحفظ كذا. أنا هذا بعد ما خرجت من عند الشيخ جاء سيدي كمال وبشرني بهذا. وسيد كمال هذا الموجود إلى الآن. ما شاء الله. وهو ما زال خادما للشيخ. فأنت حسب بشارة شيخك ما شاء الله حفظت الصحاح. والحمد لله. أنا لا أقول أنا حفظت الصحاح. ولكنك ما شاء الله يعني هذا فضل من الله سبحانه. الحمد لله. أنا حاولت
بنفس التسلسل هذا، نعم. ولكن حفظ الحديث كما تعرف يعني تحفظ وتنسى، تحفظ وتنسى. نعم. ولكن والحمد لله ما زلت، الناس يقولوا أنا حفظت الصحاح وحفظت الكتب، أو يقولوا الصحاح التسعة وليس، أو يقولوا الكتب التسعة، لا أقول صحاح التسعة، الكتب التسعة نعم. مع الدارمي وغير ذلك من الكتب. ولكن الحمد لله جربت نفسي على هذا. نعم. كلما واحد يقرأ لي حديث أجد نفسي أعرف هذا الحديث. ما شاء الله، بكثرة حفظك للحديث أيوة، أو الكريم. بكثرة مروري نعم. وتكراري، ما شاء الله. وهذا يجعل الإنسان يكون محيط ببعض الأشياء. ما شاء الله، ما شاء الله، وهكذا. عظيم، عظيم لكن جدا. شيخ شريف إبراهيم صالح الحسيني هذا آية من آيات الله في الحديث. نعم. وكنت لما أقرأ له الحديث حفظا كان يجلس يعني في الرجال. نعم. سبحان الله، هذا عجيب. ومنه تعلمت أنني لا بد أن أتعلم الرجال، علم الرجال، أن أعرفه، علم الرجال، الرجال، دراسة الأسانيد. وبدأت أحفظ الرجال وأنا أكتب على اللوح أسماء الرجال، فلان ابن فلان، كأنني أقرأ القرآن. فلان ابن فلان ابن فلان ابن فلان مات كذا وتوفي كذا وكذا وكذا. هكذا كنت تكتب؟ أيوة، ممكن عملت سنة كاملة وأنا في هذه الحالة، ثم في الأخير أدركت أنني أو أن وقتي يذهب هباء منصورا. ليه؟ لأنني أحفظ رجال كثير، أحفظ ثم أنسى، أحفظ ثم أنسى، أحفظ ثم أنسى. قلت خلاص أنا ضيعت وقتي. الرجال كثر ومعرفتهم كده بالجملة صعب. أنا توكلت على الله، وبعد ما توكلت على الله لم يخبرني أحد ولا أخذ بيدي أحد في هذا، إنما من عندي نفسي الله سبحانه وتعالى أكرمني بأن فهمت أن معرفة الرجال في كتب خاص بهم أو معرفة الرجال بعيد عن معرفة متون الحديث صعب. فبدأت أعتقد أنك تريد أن تعرف الرجال فلا بد أن تربط معرفتك بهم بأسانيدهم وبمشايخهم وبمتون الحديث في الكتب. يعني أنت لو تريد أن تحفظ رجال الحديث فلا بد من خلال ذكرهم مع الحديث في السند. أيوة. فبدأت مثلا في شمال المحمدية. نعم. لا أقول كل ما الترمذي يقول حدثنا فلان، فأنا أحاول أن أعرف من هو هذا الفلان. وشيخه هو حدثنا فلان قال حدثنا فلان قال حدثنا فلان، وأعرفهم بالجملة في هذا السند. هذا السند والتسلسل عرفته، ثم عندما يأتي يتكرر فأنت تعرفه طبعا. أنا حفظت المتن أصلا وحفظت السند. نعم. لكن هم الرجال لا أعرفهم. نعم. فبدأت أعرفهم من خلال من هؤلاء ومن هو أستاذه ومن تلميذه وأين سكن وأين. نعم. فتعلمت الرجال وهكذا تدربت على هذا. فمعرفة رجالي حقيقة بدأ من سنن أبي داود. ما شاء الله. سنن أبي داود من أحب الكتب إلى نفسي. نعم. ورجال سنن أبي داود من أحب الرجال إلى نفسي. لماذا أنت أحببته؟ لأنني ممكن أقول لك أكثر كتاب في الحديث قرأته هو سنن أبي داود. ما فوائده؟ والله فوائد كثيرة، لأنه كل شيء يتعلق بالأحكام موجود في هذا الكتاب. فأنا لما حفظت سنن أبي داود، أحكام الشريعة، أحكام الشريعة. نعم. يعني كل ما له تعلق بالشريعة موجود في سنن أبي داود. فمرة أنا مثلا لما حفظت سنن أبي داود أنا ما حفظته بالجملة. نعم. بباب بأسماء، بس أنا حفظته وتركت المقررات وتركت ما رواه مسلم أو ما رواه البخاري لأن حفظته بعد ما حفظت الترمذي. نعم. هكذا. فكان بالنسبة لي حفظه سهل. ثم شيء ثاني، كنت أحب الأحكام وقرأت في الفقه كثيرا، فلما أقرأ أحاديث الأحكام أنا أفرح بذلك. نعم. خلاص اعتمدت على هذا الكتاب وأحببت هذا الكتاب وركزت فيه. ما شاء الله. وهذا التركيز هو الذي جعلني أن أربط كل رجل، كل محدث، كل راوي موجود في سنن أبي داود أن أربطه بغيره. نعم. ومن هنا بدأت أشعر بأنني أعرف الرجال. تمرنت. أيوة على هذا. ثم رجعت إلى الوراء، وهذا ساعدني كثير في مراجعتي لسنن الترمذي ومراجعتي لصحيح مسلم ومراجعتي. لولا هذا ممكن لنسيت كثير من الأحاديث التي في تلكم الكتب، لأنني أخذت وقتا كثيرا لا أراجع كتب الحديث. نعم. ولكن لأجل الرجال رجعت إلى الوراء وكنت أراجع
وأذكر نفسي بمسألة أشياء أجل الرجال، فتمرنت في هذا وإلى الآن أنا أدرب طلابي على هذا. ما شاء مثلا الله. كل من يعرفني في كل مجالس الحديث التي في مصر أو في السودان أو في أي مكان، أنا دائما أريد أن أقول للطلاب: تريد أن تعرف الرجال تعرفهم من هذا الكتاب، نعم. وليس في كتب خاص بهم. نعم. ولذلك والله طريقة جميلة هذه. أدرس الموطأ وأحاول أن أربط كل راوي مذكور في موطأ مذكور في الموطأ بحديثه، وأبين للطلاب ترجمته ميسرة وأشياء مهمة بالنسبة لهذا الراوي، طلابه مشايخه، ويأخذ أمن ولا يأخذ أمن. نعم. وسنجده متى يقول هذا الراوي ركزوا عليه جيدا، لأن إذا أنت ما حفظت الرجال مثلا من تهذيب التهذيب لا ومن لا لا التهذيب، لا بل لا. أنت ذهبت في صلب علم الحديث أيوة. وفي السند أيوة. وفي الرجال، ثم أنت أيوة. من هناك أنا عرفتهم واحدا واحدا. أيوة. ولكن طبعا مولانا عندما عرفت مثلا في سنن أبي داود الرجال، فطبعا عرفت يعني بمساعدة هذه الكتب المصنفة في طبعا الرجال، لابد من هذا لا غنى عنهم. لابد الرجوع إليهم. نعم. لكن بدلا من أن يكون لك، لأن قلت لك من الأول كنت أكتب أسماءهم هذا في اللهو وأنا أحفظه. نعم. هذا تحفظ وتنسى. نعم. لكن لما يكون هناك رجال نعم. يعني ذهنك ارتبطت أسماءهم بمتون الحديث، فأنت لا تنساهم، يعني نسيانك إياهم نسيانك للمتن. نعم. فأنا حفظت المتن الحمد لله، كيف أنسى هؤلاء الرجال؟ فصرت لا أنساهم. حتى أحيانا وصلت مرحلة أنت تذكر حدثنا فلان حدثنا فلان من غير أن أعرف أي حديث تريد أن تقرأ. ممكن أنا أقول لك حدثه فلان حدثه فلان، يعني من كثرة المراجعة، من كثرة الرجوع إلى تلكم الرجال ومعرفة مشايخهم ومن يرون عنه وهكذا. هذا مفيد جدا. وأنا أرى أن هذا هو الباب الوحيد الذي أنا جربتها وشعرت بأنها تجربة جميلة جدا. جميل. إلى الآن أقول للطلاب التجربة هذه تجربة جميلة، لولا أن لولا خوفي من تخزين العلم لما بهت بهذا الكلام. والله هذه نقطة عظيمة. أيوة. لكن دائما أقول للطلاب أنا تمرنت وجربت، فتجربتي بالنسبة لي صح. وأنا إلى الآن أشعر بهذا، والحمد لله. الشيء الجميل الذي يشعر به طالب الحديث هو أن يعرف الرجال. أي رجل قلت حدثنا فلان قال حدثنا فلان، يكون أنت على دراية بهذا الرجل. فهذا هو مفخرة الإسلام وامتياز هذا الدين، وهذا يجعل في علمك حلاوة. نعم. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. جميل مولانا. يعني ثم يعني في أثناء قيامك في مصر سافرت إلى بلاد أخرى، مثلا ذهبت إلى اليمن إلى حبيب عمر وإلى غيرها من وأنا وجدت من شيخنا الشريف رضي الله تعالى عنه فتح لي الأبواب. نعم. ووصلت إلى شيخي الشيخ موسى عبد الله حسين، وهو من تلامذة الشيخ شريف إبراهيم سالم الحسيني. هو يسكن في أي؟ السودان. في السودان. وهذا هو كان بالنسبة لي يعني تاريخ وإلهام بالنسبة لي الشيخ موسى عبد الله حسين هذا. هو شيخك في الطريقة أيضا؟ هو شيخي في الطريقة، لأنه مباشرة. هذا هو تلميذ الشيخ شريف إبراهيم سالم. أنا أقصد الطريقة من شيخ شريف إبراهيم سالم، ولكن كانت تربيتي بدأت على يد الشيخ موسى عبد الله حسين. تمام. لأنه تلميذه وتلميذه الأقرب. نعم. وأكبر. ذهبت إلى السودان وسكنت عنده؟ وكنت عنده دائما، وجل التربية أخذته منه. تعلمت على يده العمل، التربية كلها ما يرتبط بالتسوق وكذا، وتعلمت منه العلوم كذلك. ما شاء الله. ثم هو أول من وثق به. يعني كل من تجولت على يدهم ودرست على يدهم ما أظن أن هنالك من وثق بمثله. ما شاء الله. ما معنى هذا؟ أنه هو أول من بدأ يفتح لي مجالس العلم. وأنا حتى أنا نفسي أنا لست هذا القدر، ولكن يعني منه
فتح لي الأبواب حتى أنا أدركت نعم أنا قادر أن أدرس شيئا للناس. ما شاء الله. لكن قبله ما كنت أظن أن عندي شيء ما شاء الله. حتى يأخذه. فهو أعطاك الثقة في النفس يعني والاعتماد. والاعتماد. ثم ما معنى هذا؟ قبل كنت أدرس، لكن كان دروسي في السودان دروس سبحان الله، يعني كان يجلس علماء كبار مشهورين في السودان. ما شاء الله.